مرحبا واهلا وسهلا بالجميع. شوفوا ما شاء الله منظر هالسلطة بيفتح النفس، طيب كتير، سلطة صيفية مغذية صحية، ما بتاخد معنا وقت، دغري بتخلص. سلطة البقلة، اللي حابب يشوف كيف حضرناها يتابعني بالفيديو. خلينا نبلش بتحضيره سوا. لنحضر السلطة في عندي بصلة فرمتها جوانح رفيعة، رح ضيف عليها سماق، رشة فلفل أسود، ملح. بدي ادعك البصلة كتير منيح مع السماق. دعكت البصلة مع السماق كتير منيح، رح ضيف عليها البقلة مغسولة ومنشفة كتير منيح من المي، وراح ضيف بندورة كرزية أنا قاصصتها بالنص، وفينا نحط أكيد بندورة عادية نفرمها مكعبات، حامض، زيت زيتون، ملح. هلا بخلطهم منيح مع بعض. سلطتنا صارت جاهزة للتقديم. شوفوا ما شاء الله ألوانها شهية بتفتح النفس، طعمتها كتير طيبة وسهلة التحضير. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، بشوفكم بوصفات جديدة من أكلات مها أم محمد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.